كل دقيقة يغادر لبنانيا المطار، بعضهم إلى الأبد وبعضهم إلى حين. لكن السؤال الذي لا يطرحه أحد: ماذا لو لم يكن الرحيل نهاية القصة؟ ماذا لو كان اللبنانيون في الخارج أقوى من اللبنانيين في الداخل؟ هل تعلم أن عدد اللبنانيين في الخارج يفوق عددهم في الداخل؟ ربما 8 10 حتى 14 مليون، بينما لبنان الداخل بالكاد 5 ملايين. وهؤلاء المغتربون يرسلون سنويا حوالي 6-7 مليار دولار إلى لبنان، أي أكثر من 30% من اقتصاد لبنان بأكمله. إذا لماذا هم خارج المعادلة السياسية؟ لماذا لا يملكون صوتا؟ لماذا لا يستطيعون تغيير بلد يمولونه بأموالهم؟ مرحبا بكم في حلقة جديدة من خلف الفكرة. في هذه الحلقة سنحلل الثروة الخفية للبنان، الشتات، وكيف يمكنه أن يغير كل شيء. لنبدأ بإجابة السؤال الأول: كم عدد اللبنانيين في الخارج؟ لا يوجد إحصاء دقيق، لأن لبنان لا يملك آلية لتتبع مغادريها للأسف، لكن التقديرات تتراوح بين 8 إلى 14 مليون. نعم، قد يكون عددهم ضعف أو 3 أضعاف عدد السكان داخل لبنان. يتوزعون في أمريكا اللاتينية، في أمريكا الشمالية، وأوروبا، وأستراليا، وأفريقيا، والعالم العربي. هذا ليس شتاتا عاديا، هذا وطن موازن منتشر في كل قارات العالم. لو كان لهؤلاء اللبنانيين دولة خاصة بهم لكانت من الدول متوسطة الحجم في أوروبا، لكنهم لا يملكون صوتا في لبنان. تحويلات المغتربين إلى لبنان مذهلة. فتحويلات المغتربين في سنوات الازدهار قبل 2019 كانت التحويلات تصل إلى 8 مليار دولار سنويا. بعد الانهيار من سنة 2020 إلى 2025 تراجعت هذه التحويلات، لكنها لا تزال تشكل 30-40% من الناتج المحلي اللبناني. للمقارنة، هذا أكبر من عائدات الزراعة والصناعة والسياحة مجتمعة. هذا أكبر من أي مساعدات دولية حصل عليها لبنان. هذا هو شريان الحياة الوحيد الذي يبقي اللبنانيين على قيد الحياة. ماذا تفعل هذه الأموال؟ تغطي رواتب مئات الآلاف من العائلات الفقيرة والمتوسطة، تمول التعليم والطبابة، وتبقي الدولار متدفقا في السوق، وإلا انهارت الليرة اللبنانية منذ زمن. لكن هناك مفارقة غريبة وهائلة في نفس الوقت: الشتات يمول لبنان لكنه لا يحكمه. يدفعون الضرائب لكن لا ينتخبون. يمولون الدولة لكن لا يتحكمون بها. هذا ليس طبيعيا في أي ديمقراطية سليمة. في لبنان أصبح طبيعيا. لماذا؟ لماذا رغم كل هذه الأموال والأعداد فشل الشتات في تغيير لبنان؟ هناك أسباب رئيسية. الشتات ليس كتلة واحدة موحدة. شتات لبنان منقسم مثل لبنان نفسه: مسيحيون ومسلمون، مولون لأحزاب مختلفة ومتنوعة. لا يوجد صوت واحد للشتات، بل مئات وآلاف الأصوات تعكس الانقسامات الداخلية نفسها.
معظمهم اندمجوا في بلدانهم الثانية. اللبناني في البرازيل، الجيل الثالث والرابع، يعتبر نفسه برازيليا أولا ثم لبنانيا ثانيا. لا يتابع السياسة اللبنانية، لا يعرف أسماء الوزراء، يهتم بحياته في البرازيل ليس بلبنان. الذي يهتم حقا بلبنان هو المهاجر من الجيل الأول الذي غادر قبل سنوات قليلة. أولئك الذين يخططون للعودة. هؤلاء أقلية في الشتات الهائل. والمصيبة الأكبر أن السياسيون اللبنانيون يستخدمون الشتات ولا يخدمونه. نعم، فهم يزورون الجاليات لجمع التبرعات، يقولون لهم ساعدوا لبنان، ثم يأخذون أموالهم ويعودون إلى بيروت ويتصرفون كما يشاءون. الشتات لا يملك آلية لمحاسبته. حاليا اللبنانيون في الخارج ينتخبون، لكن نسبة المشاركة ضعيفة جدا، أقل من 20%. لماذا؟ لأن النظام معقد. تسجيل بطاقات تصويت، مراكز بعيدة، وأسباب أخرى. وأخيرا، الشتات يفضل المساعدات الإنسانية على العمل السياسي. من الأسهل مثلا إرسال $500 للعائلة من تنظيم حملة ضغط سياسي في بيروت. الشتات يريد مساعدة لبنان، لكن بالطريقة الأسهل، المال، وليس بالطريقة الأصعب، التغيير السياسي. لبنان ليست الدولة الوحيدة التي لديها شتات قوي. دعنا ننظر إلى 3 تجارب ناجحة وفاشلة حول العالم. التجربة الأولى، الشتات اليهودي، النموذج الأنجح. الشتات اليهودي في أمريكا هو أقوى جماعة ضغط في واشنطن. اللوبي الإسرائيلي أيباك يملك ميزانية ضخمة وآلاف الأعضاء، يستطيع التأثير في قرارات الرؤساء والكونغرس. لماذا نجحوا؟ تنظيم عال، تمويل مركز، صوت واحد، وعلاقات مع صناع القرار. الدرس للبنان: لو كان اللوبي اللبناني في واشنطن ربع قوة أيباك، كانت أمريكا تتعامل مع لبنان بشكل مختلف. التجربة الثانية، الشتات الأرمني، النموذج العاطفي. الشتات الأرمني خاصة في فرنسا وأمريكا وروسيا نجح في فرض عقوبات على تركيا بسبب الإبادة الأرمنية. دعم أرمينيا في حرب ناغورني قرباخ. جمع مئات الملايين لإعادة الأعمار. لماذا نجحوا؟ الذاكرة الجماعية القوية، الإبادة الأرمنية، مؤسسات شتاتية قوية، الكنائس والأحزاب والجمعيات، جميعها تآلفت، بالإضافة إلى شعورها بالتهديد الوجودي. أرمينيا محاطة بأعداء. الدرس للبنان: الأرمن يهتمون بأرمينيا أكثر من اهتمام اللبنانيين بلبنان، وهذا هو الفرق. التجربة الثالثة، الشتات الإيرلندي، النموذج المتوسط. الشتات الإيرلندي في أمريكا نجح في التأثير على السياسة الأمريكية تجاه الصراع في إيرلندا الشمالية. دفع ميزانيات كبيرة للسلام والأعمار، لكنه لم ينجح في حل المشكلة الأساسية، الوحدة الإيرلندية. الدرس: الشتات يمكنه أن يساعد، لكنه لا يستطيع حل كل شيء بمفرده. ماذا يعني هذا للبنان؟ الشتات يمكنه أن يصنع فرقا، لكن بشرطين: أن يكون تنظيما أفضل، وأن يكون موحد، صوت موحد. الآن إلى السؤال الأهم: هل يمكن للشتات في المستقبل أن يغير لبنان؟ وما الذي يجب أن يحدث؟ السيناريو الأول:
المزيد من التمثيل السياسي وهو الأسهل. إذا تم تحسين قانون الانتخاب للمغتربين، ميجا سنتر، وربما مقاعد مخصصة للشتات في البرلمان، عندها قد يصل ممثلون عن الشتات إلى المجلس النيابي، وهؤلاء قد يشكلون كتلة ضغط إصلاحية. هل هذا كافي؟ لا، لكنه بداية. السيناريو الثاني: إنشاء لوبي لبناني في واشنطن وباريس وبروكسل. الشتات اللبناني في أمريكا وأوروبا غني ومتعلم. يمكنهم إنشاء مؤسسات ضغط لوبينج مشابهة لآيباك أو اللوبي الأرمني. هل هذا صعب؟ جدا. هل هو مستحيل؟ لا. الأرمن فعلوها، اليهود فعلوها، الإيرلنديون فعلوها جزئيا. السيناريو الثالث: استثمارات منظمة في لبنان بدلا من المساعدات العشوائية. يمكن للشتات أن ينشئ صناديق استثمارية لتمويل شركات ناشئة ستارت أبس يديرها شباب لبنانيون، مشاريع طاقة متجددة، مبادرات مجتمع مدني. هذا يحتاج إلى تنظيم عالي وثقة متبادلة، لكنه ممكن. السيناريو الرابع وهو الأكثر جرأة: تصويت الشتات كجالية واحدة. ماذا لو خصص للشتات قائمة انتخابية واحدة، عدة مقاعد ينتخبها المغتربون أنفسهم بغض النظر عن مناطقهم أو طوائفهم في لبنان؟ هذا يحتاج إلى تعديل دستوري، لكنه قد يخلق صوتا وطنيا غير منقسم على أسس طائفية، لأن المغترب في البرازيل قد يشعر بالانتماء إلى لبنان كله وليس إلى طائفته فقط. هذه السيناريوهات ليست خيالا. لبنان يمكنه أن يفعلها إذا أراد. في الختام، دعني أكون واضح: الشتات اللبناني هو أكبر ثروة غير مستغلة في تاريخ لبنان. أموالهم تبقي العجلة تدور، أعدادهم تفوق سكان الداخل، نفوذهم الذي لم يستخدموه بعد يمكنه أن يغير كل شيء، لكن حتى الآن هم قوة نائمة. متى يستيقظون؟ عندما يشعرون أن لبنان ليس مجرد بلد للأجداد الذي نزوره في الصيف، بل هو وطنهم الثاني الذي يجب أن يستثمروا فيه ويحموه ويصلحوه. كان أيضا عندما يتوقفون عن إرسال الأموال دون شروط ويبدأون فعليا في طلب المساءلة. أيضا عندما ينظمون أنفسهم كما نظم الأرمن واليهود أنفسهم. عندها فقط قد نرى لبنانا جديدا. في الحلقة القادمة سنتحدث عن ما هي الدولة المدنية في لبنان ولماذا يريدها شباب 17 تشرين. إذا وصلت إلى هنا فأنت من النادرين. اشترك في القناة لأن القادم سيكون مختلفا. تحياتي إلى الجميع وألف شكر.